قال لك انا ما مزوجش، انا مزوج. ايوا وملي مزوج علاش كتهضر معايا وعلاش كتقلب تزوج اصلا؟ انت راكي عارفه ملي كنجيو حارقين كنبغيو نتزوجو باش نطلعو الوراق. يخ طيرها مني خلعه، الله يعطيه ضربه. قلت مشى العريس الخارج. بغيتي تقصد mariage blanc؟ ايوا واخا هكاك خاصك حتى تطلق وتسالي طلاقك عاد تقلب على وحده اخرى. إيه شوفي لك البرهوشه كي كدير الهضرة معاه، باغا طيرو بزز، باغا تجري عليه. الا مات ولا طرد قالت لي مرارتي راه هي سبابي. شوفي كي كتهضر معاه. هي ناري يا ماما، غير بشوية عليك، ما خليتينا كاع نسمعو داكشي مزيان. سكتي بركة من الغوات. في الاول كنديرو غير زواج بيض، ولكن في التالي وليت كنبغيها وعجباتني، ودابا راه عندنا وليد وما ناويش نطلقها. الله يعطيك شي مصيبة، او ملي ما باغيش تطلق علاش كتقلب؟ صبري صبري ندخل نوريه نقلي ودني. ماما صبري غير نعرفو بعدا شنو كاين، عاد هضري وغوتي. ايوا بالسلامة من اللي عندك ولد وما باغيش تطلق، اشنو باغي عندي؟ انا راه الوالدة هي اللي ضاغطة عليا باش نتزوج في المغرب، زعما باش نبقى نجي ونمشي عندها بزاف، داكشي علاش. ياك سيدي، هي باغي تخليها هنا وتتمشي تما، زعما ما ناويش ديها معاك. شتي كيف كيبغيو يضحكوا على بنات الناس؟ شتي طيري ليا لهنا داك التليفون. اري انت ما عرفت ليه كيفاش تهضري معاه. اسمع هذاك وجه النحس، ملي انت مزوج ووالد جلس عند مرتك، علاش كطير باغي تزوج؟ ياك ما يحسب لك بنتي قيادة غادي تقيدك بيه امك باش تجلس حداها. بنيتي راه ما شاطش عليا، احنا ماشي من دوك الناس اللي يسمعوا الخارج ويدفقوا بناتهم من موالق. اقطع الله يقطع عليك الحس، لا انت لا ديك خالتك عوجة المسلان. اويلي على غدايدي، حتى كنقول الحمد لله غادي نتنى من وحده منكم، حتى كتخرج ليا شي حاجة من الجنب لاصقين فيا كي الميمون العوج. الا كانت من عند ربي مرحبا بها، الا كانت من عند العبد خليهم حتى لهذيك الدار. ايوا ماما راه الزواج غير مكاتب، راه بحالو بحال الموت، ما تعرفيه امتى يتاب ليك. ايوا المكاتب غير عليكم، بصح نتوما راكم معكسات، مواقيلا مديوره لكم شي حاجة والله اعلم. هاد العكوسات بزاف. او علاش غادي يديروا لينا هاد السحوره ماما؟ الله يهديك. انت بعدا يديروا لك غير على داك اللسان الطويل تضلي تبربلي، كون ما كنت انا امك والله تندير لك عليه. ايوا سيري سيري شوفي شكون هاد الباب راه يفرعوه، ما ارتاحوا لا ليل لا نهار، يضلوا يدقدقوا. سيري سيري شوفي شكون. واخا ماما هاني غاده. ماما ماما هذا راه بابا اللي جا. هي ناري مالك ما قلتي لينا راني جاي؟ بغيت نديرها لكم مفاجأة. المهم مفاجأة ماشي مفاجأة، ياك هادي غير 4 ايام كنتي هنا. راه غير ما بغيتش نقولها لكم، ما بغيتش نشطنكم وصافي. ايوا واخا واخا، ايوا زيد دخل، غادي نبقاو عند الباب ولا؟ ايوا ديك الساعة كون غير قلتيها كون وجدنا لك العشاء. راني قلت لك غير ما بغيتش نشطنكم وصافي. ايه قال لك تشطنا؟ بحال السيد قاطع البحور، ياك جاي غير من حد سوالم. اييه على طاق سهلة، غير ربي معانا وصافي. وياه ربي معاكم، وكاع اللي كيشد الطرقان ربي معاه، واخا كاين بعض الناس الله يهديهم، الله يهديهم على روسهم باغيين يطيروا، كون كنت انا اللي كنعطي داك ال permis ما نعطيه الا اللي يستاهلو. واه ربي يهديهم ربي يهديهم. ايوا وحط لينا شي ماكله، لا كاين شي ميكله. ايوا اللي باغي ياكل راه يعلم بكري، ياك ما يحسبلك انا جالسة في restaurant عندي الماكلة ديما، الماكلة راه بالوقت. وجيبي غير اللي كان. والله الا الثلاجة كتصفر، كنت قديتي شي حاجة كنت طيبها ليك، العيب عليا لا ما طيبت ليكش. واش انا ما مولفش نصرف؟ راه غير جيت اليوم في الليل وداكشي علاش ما تقديتش حتى الغدا في الصباح ونتقدى. ايوا ان شاء الله حتى الغدا وتقدى ونطيب ليك وتاكل. اما دابا راه ما كاين والو، غير واحد شوية باقي من الغدا شاط غادي نسخنوا له معاه، الله يجعل البركة. ايوا الله يجعل البركة. حتى انا قلت لك عطيني غير نقضي بداك الشيء اللي كاين، غير نسكتو الجوع وصافي. شفتك اليوم كاع ما سولتيني شحال تخلصت، شنو عطاوني، شتك كاع ما موالفه ليك. ايوا انت خليتيني نسولك بعدا، ملي دخلتي وانت جيعان جيعان نقول عامك ليتي بحال كانوا سادين عليك. والله الا من الغدا ما كليتش، شدينا الطريق ما وقفنا حتى لهنا، والله ما وقفنا. اش كنتوما اللي جبتي معاك عاوتاني نهار على نهار وانت تهز في عباد الله؟ واش انت ما شفتيش شنو داري في الدنيا؟ مازال كتباد الله. بشوية عليك رحيمو، اشكون هادو اللي غادي نهز وشنو طاري؟ انا ما فراسيش. واش انت معناش عايش في المغرب ولا؟ ايوا انت ما كتهز التليفون كاع تشوف شنو واقع، انت راك ماشي بحالي، انا راه طورت عليك. ايوا فهميني يا الفهيميه. ايوا قيله كتناز عليا ولا ما نعرف. لا لا قلت لك قولي لي انتيا وفهميني، انا ما عندي ما ندير بشي تليفون. ايوا هكاك ما عندك ما دير لي، كيحسب ليا كتهز تليفون. لا بلا ما يحسب لك، غير قولي لي شنو واقع. قال لك واحد راه chauffeur بحالك كيفك، تلقاو ليه شي بعضين قالوا ليه هزنا دينا البلاصة الفلان فلانيه، ايوا وهزهم السيد على نيته، ايوا شدوه كشطوه وما خلوش فيه شي عظام صحيح، قزروه. ايه يا ربي السلامة، وفين شفتي هاد الشي؟ شتو في التليفون، شتو دايرينو في اليوتيوب، اي حساب لي كان جاهله بحالك. اواه راه نسيت، انتيا من الناس ديال اليوتيوب. اواه راه حتى انا درت راسي في اليوتيوب، صورتني ياسمين. كيفاش وشنو درتي في هاد اليوتيوب؟ انت مالك تخلعتي؟ ياك ما يحسب لك درت الروتين يومي، درت غير مشاكل دوك الضياف اللي ما كيساليوش. ايوا واخا واخا الله يعاونك.